بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله بغيت نصايب اندومي وبغيت نشاركه معكم. راه كيجي زوين، طبق خفيف وسهل في التحضير ومقادير بسيطة. بسم الله، دابا غندوز المقادير. عندي هنا اندومي، ثلاثة ديال اندومي، وعندي هنا طريفات ديال لادند، وعندي لاصوص طوماط هذاك اللي كنت صايبت معكم ديك المره، وعندي هنا نص معلقه كبيره ديال السمن، ولا ديروا الزبده ولا الزيت بحال بحال. وعندي هنا صوص سوجا، وفي التوابل عندي الخرقوم، الخرقوم البلدي والبزار، الملحه والسكنجبير. وعندي هنا اربع بصله صغيره حكيتها، والهريسه معلقه صغيره، جوج فرماجات مثلثين، ثم غديروا الفرماج مربع ولا مثلث، لا ثم تقدروا ديروا الفرماج اللي عندكم ولا ديروا البيض، راه حتى هو كيجي زوين. بسم الله، انا جبت هذه المقله ندير فيها البصله، نزيد عليها السمن، نزيد عليها الطريفات ديال لادند. بسم الله، دابا غنديرهم يتشحروا، نديرهم فوق البوطه. السمن بدا كيدوب، الطريفات ديال لادند بداو كيطيبو. تقدروا ديروا الدجاج ولا الطريفات ديال اللحم، دابا قرب العيد ديروا الطريفات ديال اللحم، حتى هما راه غيجيو ولداد وزوينين، كتطلع ريحه السمن زوينه. هاد لادان شريتو هكا مشرمل، فيه شرموله ديالو. دابا غنزيد العطريه، كنزيد هاد الملحه السكنجبير والبصل، دابا غنزيد عليه المطيشه، راه جبت كامل المجمد، ها هي المطيشه بدات كتذوب. وكلها سهله وخفيفه، دابا غنزيد عليها الماء باش غيطيب لينا اندومي. الماء طيب، بسم الله، دابا غنحل الاندومي. عندي هنا ثلاثة، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا، ديروا غير جوج
ولا تزيدوا ديروا قطار. انا غنديرها بصوص الصوجا، ما غاديش ندير هادي، راه كاينه هادي ولكن حلوه. ها هي غندير هادي مالحه. بسم الله بسم الله. دابا غندير اندومي. Saca el tebo. Anzira de risa. Anzira la parrilla de el indomi. Asa chilet de el indomi. ندير هاد الزيت غير صوص الصوجا اللي ما غاديش ندير حيت حلوه. هاد الزيت فيها البصله، المذاق ديالها زوين. غندير واحد معلقة ديال صوص الصوجا. بسم الله. نحركوها. دابا راه بدات كطيب، نسد عليها تطيب وتشرب لينا هاد المرق ونرجعو معكم ان شاء الله. هاهي اندومي من بعد ما طابت زدت عليها الفرماج ما حدا سخونه وزوقتها بشويه الربيع، راه كتجي زوينه ولذيذه. وكنتمنى تعجبكم وديروا لينا جيم وتشاركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله. وبالصحه والراحه.